الو bonjour. اهلا وسهلا. معكم جورج من راديو لبنان، كيفكم اليوم؟ ماشي الحال الحمد لله. اخترنا رقمكم اليوم، عندكم فرصة تربحوا 1000 دولار إذا بتحبوا تشاركوا. مش الساعة 2 هلا؟ بعرف، ما نحن متصلين كرمال بهالوقت، نحن انه كرمال الفرصة، يعني كل ما تأخر الوقت كل ما عليت الجائزة. سؤال كتير هين. بس شو إذا بتعرف أول مقطع من النشيد الوطني اللبناني؟ كيف أنا بعرفه؟ طيب فيك تقول لنا إياه please؟ كلنا للوطن للعلا للعلا. كمل، فيك تتابع إذا في. هيدي هينة هيك إذا بس لهلا. هلا هينة إذا بس هيدا هو أول مقطع. وعين الزمن. برافو، keep going. سيفنا والقلم سهلنا والجبل. يعني برافو عليك، كيف عم يقولوا لنا ما بتعرف النشيد الوطني لكن؟ وبتربح معنا هلا. بتربح معنا فص حامي. شو رأيك بهالهدية؟ بتربح معنا فص حامي. بنحط لك اياه بكيس وبنهديك اياه. شو رأيك بالهدية؟ الو.